السلام عليكم la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة. جيت اليوم فيديو جديد، vlog جديد. شحال هذا ما حطيت لكم شي vlog ولا شي حاجه قوية في هذه القناة هذه. بقيت تقريبا دابا شي عام هذا مبقيتش حطيت لكم شي vlog. اليوم ان شاء الله غادي نصور لكم هذا ال vlog وغادي نصور لكم اش غندير في هذا النهار هذا. ان شاء الله عندي النهار عامر بزاف الاخوان، شي حاجة magnifique الاخوان. اليوم جيت غادي نصور لكم داكشي كامل اللي غادي ندوز في هذا النهار هذا من الاول حتى الاخر. وشوف، بلاتي بلاتي، من حدك وصلتي لهاد اللقطة هادي ودوز اصاحبي، برك على ديك ال like وبرك على ديك ال commentaire اصاحبي. علق لينا اصاحبي، علق لنا شي commentaire اصاحبي، وبرك على ديك ال like هذيك، وبلا ما نبقاو داويين اصاحبي، ودير الاشتراك. شوف وتبع الفيديو حتى الاخر، شي حاجة هربانه. بلا ما نبقى نعاود. المهم، اول حاجة غادي نديروها، غادي نمشيو لستيكي ولا الحالة هادي. شوف حالتي كي ولات، شوف اصاحبي، مع كثرة التماره وكثرة الخدمه، ما والله ما بقيتش كنديها في راسي بالله. شوف دابا الشعر كي ولا والحوايج. المهم، غادي نمشيو نستيكيو على الحاله، نمشيو نحسنو ديك اللعيبات. ومن بعد ما غسلنا سنيناتنا، غادي نمشيو عند الحلاق نستيكيو على هاد الحالة هادي، نقطو الشعير، نقطو الهيبه. انا قاعد نعاود. المهم يا اخوان، راه اليوم نهار هربة يا اخوان، والله الا نهار هربة. اليوم عندي شله ما يتقدم. المهم، كلشي غادي نصورو لكم، كاع داكشي اللي غادي ندير في هاد النهار هذا غادي نصورو لكم كامل من الاول حتى الاخر. المهم، بقاو معايا، ما تمشيو فين. المهم الدراري، انا قربت دابا نوصل عند الحلاق. هاد الدري نويدي تبارك الله عليه، كيعرف يحسن صراحة، حسن عنده الخياط نويدي. الوحيد اللي كنحسن عنده في المحمدية هو الدري هذا، حسنته زوينة صراحة. المحمدية كاملة درتها، ما كاينش شي واحد اللي كيحسن بحالو، قسما لكم بالله الاخوان، بالنسبة لي انا. ولكن كاين شي وحدين اللي كيعجبوهم هذوك الحسنات ديال الدراري اخرين وداكشي. بالنسبة لي هذا الدري نقي هذا تبارك الله عليه. المهم الاخوان، ما غاديش نقدر نصور لكم الداخل لان الدري ما كيبغيش يبان صراحه، ماشي زعما ما بغيتش ندير الاشهار لا شي حاجه، على الراس والعين، ولكن الدري ما كيبغيش يبان. الدري تبارك الله، الدري ما كيبغيش يبان. المهم، غادي نحسن وغادي نخرج، غادي نصور لكم داكشي الاخر اللي باقي، وبقاو معنا. قلت لك شي نهار. خلعت في الجراجة. خلعت في الجراجة. No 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 no. بعد ما تكتكنا على الحاله، قدينا الحالة بعداك شويه، غادي نمشيو للدار، غادي نبدلو حوايجنا، نبدلو الحالة ثاني، نزينو، نطورو الوقت شويه. غنمشيو للدار، غادي نغسل، نبدل حويجاتي، غادي نهبط للمحمديه. عندي سميتو، عندي حصة في التجارة الالكترونية، غندخل التجارة الالكترونية شي حاجة ان شاء الله. ان شاء الله وانا ندير داكشي ديال التجارة الالكترونية. عندي حصة دابا مع 2:30. صراحة والله الا تعطلت دابا، بقات لي شي 20 دقيقة بحال هكاك الحصه. غنمشي نحاول نزرب شويه، نحاول نزرب شوية على الحوايج ونمشي شاد الطريق. البليصه فين كاين، غادي فين غنمشيو نقراو، فين غنتلاقى مع الدري تماكي. نحاول نزربو شويه. المهم، بقاو معانا، ما تمشيو فين. غادي تماك غادي نصور لكم شي لقيطات ان شاء الله، وبقاو معنا في هذا الفيديو هذا. المهم اخوان، دابا راني دخلت الدار، بدلت حوايجاتي بالزربه، حاولت نزرب شوية حيت تعطلت بزاف. المهم، راه بقات لي شي تقريبا شي 10 دقائق دابا اللي بقات لي ديال الطريق، نحاول نزرب فيها شوية باش نوصل. ما قدرتش نصور لكم داكشي اللي détail في الدار فاش بدلت حوايجاتي وهذا. المهم، هادشي اللي جي ان شاء الله غادي نحاول نصور لكم، غادي نحاول نصور لكم شي حاجة. المهم، بقاو معنا في هذا ال vlog هذا الاخوان، ما تمشيو فين. الاخوان، حنا دابا وصلنا حدا القاعه، غادي ندخل عندهم دابا ان شاء الله. المهم، غادي نوريكم القاعة دابا، نقلب لكم الكاميرا. ها هي القاعة الاخوان، هي هذه. كنت باقي دوزت هبه الحمد لله خارج المغرب، كان واحد المؤتمر كبير في التجارة الالكترونية. قلت لك غير الرؤية ديالي في هذا ال domaine. ونعرف بلي حنا في المغرب يلاه قلنا بسم الله في e-commerce، يعني مازال تبارك الله كاينه خدمة كبيره، الحمد لله قادر راك غادي توصل لاي واحد الاهداف ديالو ان شاء الله. لحد هاد اللحظة شفتي بزاف ديال les témoignages كاملين، هاد الناس اللي شفتيهم قدام بداو من zéro وبنفس ال système، نفس الاستراتيجي، وحتى واحد فيهم ما كان كيعرف شي حاجه. وهنا غادي تحس بلي كاين واحد الجو عائلي. الحمد لله اليوم حنا ماشي غير académie وانما عائلة مع بعضياتنا، كنتعاونوا مع بعضياتنا في اي حاجة خصاتنا، والا ربح واحد فينا كنربحو كاملين، وهذا هو ال concept اللي خدامين عليه. وحتى انت الا شفتي هاد الناس كاملين. Alors هنا التغيير كيجي بقرار. انا بغيت ندخل لهاد ال domaine، واش واخد واحد القرار صحيح باش ننجح في هاد ال domaine؟ لحقاش كاين بزاف د الناس كيبداو في هاد ال domaine هذا، alors فاش كيبداو كيدخل غير باش يجرب ما كينجحش. الا كنتي غتدخل غير باش تجرب وتيستي، انا كنقول لك من دابا ما توصلش داكشي اللي انت كتطمح فيه. اما الا كنتي داخل من ال départ باش تنجح، automatiquement شنو كيوقع؟ كتكون واخد واحد القرار، يا غنجح يا غنجح. Alors هذاك القرار اللي كتكون واخدو تيخليك انك تكون حاط واحد الهدف معين، مكونسونطري 100%، وحتى الطاقة ديالك ما تكونش كتضيع. D'accord؟ يعني هذه اول حاجة ان شاء الله حاولنا نتكلموا عليها كيفاش. Alors علاش خصنا نستغلوا الانترنت؟ Alors كل واحد فينا اليوم غيكون déjà تبارك الله عنده التليفون ديالو، يعني كيشارجي الانترنت et cetera، ولكن واش كلنا كنربحوا فلوس من التليفون ديالنا؟ Alors هنا راه كلنا بحال بحال، كلنا عندنا تليفون، عندنا مواقع التواصل، كيف كاين الاختلاف؟ طريقه الاستعمال. Alors كل واحد فينا كيستعمل داك الفيسبوك ولا داك التليفون ديالو بطريقة مختلفه. OK، alors الا بغيت حتى انا نربح من التليفون ديالو، من الانترنت، اشنو خصني ندير؟ خصني اول حاجة نعرف voilà méthode هي الصحيحه. Alors كاين عندنا تبارك الله مراحل اللي غادي نحاولوا نتعرفوا عليهم. وفي الانترنت l'avantage ان تبارك الله قادر انك تبيع وتشري مع المغرب كامل، مع العالم كامل. قبل من الانترنت كنتي بغيتي تتواصل مع الناس كاين غير التليفون، كاين غير الو، ولكن فاش ولات الانترنت قربات بزاف د الحويجات اللي يقدروا ان الناس يعرفوهم ويقدروا انهم يبيعوا فيهم. حيتاش الانترنت فاش دخلات، كتعرفوا التجارة العادية كتعتمد على محل تجاري او لا كتبيع في الاسواق الموسميه، انت كتحط والناس كيجيو لعندك. ولكن دابا ولا العكس. Alors ولا الناس كيقدروا انهم بلا ما يجيو لعندك، ولكن من ديورهم كيقدروا يشوفوا السلعة ديالك باش يشريوها. هذا هو الاشكال اللي عندنا كاملين. فاش كنجيو نشوفوا عقلنا كنلقاو فيه بزاف د الحاجات عارفينهم، ولكن الاشكال هو ان ديك الحاجات ما كنطبقوهمش. فاش ما كتطبقهمش، automatiquement ما كتستافدش منهم. بغينا اليوم ان شاء الله نحيدوا ديك القضية ديال انني غير نكون عارف. بغينا ان شاء الله ناخذوا فكرة اننا ان شاء الله نطبقوا بشوية شويه. Alors ان شاء الله غادي ندوي شوية على التجارة الالكترونيه، كيفاش كتقدر تبداها وكل شيء. اول حاجة غنعطي انواع ديال التجارة الالكترونيه، وهاد المعلومات اللي غادي تاخذوا اليوم غادي يعاونوكم بزاف باش افونسيو من الاول حتى الاخر. شكرا. Alors بالنسبة ان شاء الله لانواع التجارة الالكترونيه، كاينين بزاف د الانواع. اول حاجه، اول نوع كاين dropshipping. هادشي ما غاديش نقول زعما غتخدموا فيه، ولكن مزيان تعرفوه، حيت مثلا ان شاء الله انا ندخل لواحد المجال ما يمكنش ندخل انا ما فاهم والو، خص يكون عندي معلومات باش ان شاء الله كنكون عارف شنو كندير في كل خطوه. Alors ال dropshipping واحد النوع ديال ال e-commerce اللي كيتخدم في اوروبا وفي امريكا. شنو هو؟ هو انك كتصايب واحد المتجر في مواقع كبار بحال امازون، علي اكسبريس، ايباي الى اخره، وكتبيع les produits تما. مزيان. Alors كتلقى راسك تقدر تبيع des produits عاديين، تقدر تبيع des produits digital، مثلا بحال les formations والى اخره. هادشي ما كيخرجش في المغرب بزاف. من بعد tu passes. Alors من بعد تبارك الله كنخدموا في واحد ال domaine اخر، او كاين تبارك الله النوع الثاني اللي هو التسويق بالعموله. Tu passes. بالنسبة للتسويق بالعموله شنو هو؟ هو مثلا انا exemple ما عنديش راس المال باش نبدا ال e-commerce، كنقلب على fournisseur كيبيع السلعه، كناخذ من عنده السلعه، كنطلق عليها الاشهار، كنبيعها. فاش كنبيعها، كل commande بعتها كناخذ عليها واحد ال pourcentage صغير. انا ما كنليفري، ما كنشري commande، ما حتى حاجه، انا غير كندير التسويق وكنقنع الزبناء باش ياخذوا les produits. هذيك ال pourcentage اللي كناخذ كيتسمى في التسويق ديال كلشي. مزيان. هاد la partie التسويق هي اللي فيها الاسئلة ديالكم. اي سؤال كان شي واحد فيكم هنا عنده سؤال، غادي يسول مزيان تما وغادي يستافد اكثر. علاش؟ حيت فاش كتشوف شي حاجة ماشي بحال طبقات قدامك، فاش كتطبق كتزيد تدخل لك الراس وكتفهم اكثر، اما فاش كتسمعها يلاه كتفهم واحد 30 40%. مزيان. Alors انا باش ان شاء الله نبداو، عندنا جوج اختيارات. عندنا اختيار الاول نبداو راسنا، يعني تبدا راسك كما سمعنا اخ سفيان قال لك بديت راسي في الاول ما قدرتش نكمل. انا عندي الحق تبدا راسك. انا نقول لكم شنو شابهكم ولا بديتو راسكم. اول حاجة كتشريو une formation، عندكم كتشري formation. واش عمركم تلاقيتوا مع des formations ديال ال e-commerce كيتباعوا في الانترنت؟ غالبا تكون طلعت معاهم. كاين 2000، كاين 3000 درهم، كتلقى 3000، 4000 درهم، كتشريها 20 ساعه، 30 ساعه، 40 ساعه. كاين الحضوري وكاين عن بعد، الاغلبية كيدير عن بعد، فيديوهات كتفرج فيهم مزيان. الاشكال اللي كاين في هاد les formations المهم دابا الاخوان سالينا الحصة ديالنا، دابا غادي نشد الطريق ان شاء الله للدار، غادي ناخذ طاكسي صغير، غادي نمشي للدار ان شاء الله. المهم غادي نقضي شي حوايج في الدار ان شاء الله، وغادي نخرج نضرب معكم شي دويره في لويزيه ان شاء الله، نوريكم الاجواء كيفاش دايرة في لويزيه، نديرو شي قهوة ان شاء الله. والمهم نعاود نذكركم، ما تنساوش شي like وشي commentaire زوين، ولا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالي ما تنساوش تدخل t'abonner عندي وتفعل الجرس باش توصلك notification ديال les vidéos ديالي، اي فيديو تحط في القناة توصلك notification ديالو. و كنتمنى نكون خفيف على قلوبكم ان شاء الله، وتابعوا الفيديو حتى الاخر كما العاده. هنا جيت نقول لكم الاخوان، كان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم بزاف بزاف. جيت نخدموا معكم بهاد المسيمنات هادو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.